بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم. اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر. اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم. اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر. اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم. اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر. اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم. اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر. اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم. اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر. اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم. اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر. اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم
قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا اللهم دمر أعداء الدين اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم اللهم مزقهم كل ممزق اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا اللهم دمر أعداء الدين اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم اللهم مزقهم كل ممزق اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا اللهم دمر أعداء الدين اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم اللهم مزقهم كل ممزق اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر اللهم اخسهم عددا واقتلهم بددا